يو واش الدراري، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم معاذ، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على كيفاش نطلقوا live غير من التليفون ديالنا. كنت درت واحد الفيديو على كيفاش تطلق live غير من التليفون ديالك، وكانوا جاوني بزاف ديال الناس كيتشكاو من التطبيق اللي كنا شرحنا. وفي هذا الفيديو جبت لكم واحد التطبيق ما فيه حتى شي مشكل، كيعالج جميع المشاكل اللي كانوا في التطبيق السابق. الا كنتي مهتم بهذا الفيديو، ما تنساش تخلي معكم شي like، شي commentaire. الا عجبتك القناه، ما تنساش تخلي معاك شي اشتراك. ولا بغيتي تدعم القناة ديالنا، طبعا تقدر تنتسب معنا في القناة وتنضم للعائله. ولا واجهتك اي مشكله، تقدر تخلي message ديالك في انستغرام، راه كنجاوب كلشي. ويلا ندخلوا في التفاصيل. كما كتشوف معنا، هذه هي الواجهة ديال l'application. هنا عندك ثلاثة ديال الخيارات، عندك screen وكاميرا و VTuber. ال VTuber كيعطيك واحد الافاتار، ملي كتهضر كيبقى يحرك معاك فمو، كتصلح الناس دو قصاص ولا شي بحال هيدا. وهنايا البلاصة ديال الكاميرا كتهاد stream، عبارة عن بحال هيدا، كتكون كاميرا كتسجل وانت طالق stream. وهنايا عندك screen، داكشي اللي في التليفون كيكون ك live. هنايا عندك هاد screen saver. هنايا مثلا انت عاد تطلق live، ماشي عاد تجي وعاد تطلق live في البلاصه، يعني كتعدل واحد الشاشة اللي كتبقى فيها العدد التنازلي. قبل ال live ديالك كيلقى واحد الشاشة كيبقى ينتظر عبيد ما كيتجمع الناس باش كيطلقوا ال live، كيكون déjà كلشي مليون. ومن هنايا من فوق كتختار واش بغيتي ال live بالطول ولا بالعرض، ومن تحت كتختار الشاشة كيفاش بغيتيها screen saver. وهنا كتختار شحال الوقت غتبقى ديك الشاشه. انا غنختار مثلا 5 دقائق، غتجي ديك الشاشة 5 دقائق وعاد تزر وعاد كتسكريني داكشي اللي في التليفون. فهمت؟ عبيد ما كيتجمع الناس، ملي كيسالي كتطلق ال live عادي بداكشي اللي في التليفون، سواء game ولا كتعمل شروحات ولا اي حاجة بغيتي. وفي هاد البلاصة ديال الكاميرا عندك هنايا هاد ثلاثة النقيطات هادو، الا بغيتي توقف المايك، هنايا بغيتي توقف الكاميرا. وهنا كيعطيك هاد الخيارات هادو، الا مثلا كنتي كتصور وكانت موراك ال chroma ولا ديك الخلفية خضراء، كتجي الكاميرا chroma من هنايا وكتفعل بلعيبه وكتختار ال couleur ديال الخلفية الموراها، كتحيد، كتولي انت بلا خلفية وكتضيف مثلا موراك شي background. وفي هاد البلاصة هادي، الا كان عندك مثلا شي ميكروفون بلوتوث كتكوني فيه، كيبقى يسجل عن طريق داك الميكروفون. وهنايا هاد اللعيبة هادي، عندك هنايا save video after streaming، يعني ملي كتطلق داك stream كيتحفظ كفيديو، يعني بغيتي تنشرو في اليوتيوب ولا reels في انستغرام. ولا بغيتي تقلب الكاميرا، كتكيف هاد السهم هذا، كتختار من الكاميرا. ملي كتكون مثلا طالق live كاميرا، ما كتخرجش من l'application، كترجع هذاك وتخلي كيبان عاوج فيك الكاميرا، يعني باش ما تكيشف شي حاجة بالغلط غير كترجع. الا بغيتي مثلا تضيف شي حاجة في الكاميرا، بغيتي مثلا تضيف شي اسم ديال انستغرام ديال الخلقة ولا شي حاجه، كترجع هيدا من هاد البلاصة هادي. هنا عندك اربعة ديال الخيارات، عندك media، playlist، text، widgets. هاد ميديا هادي كتختار شي فيديو ولا تصويره ولا music، تقدر مثلا تضيف كفيديو في background ولا تصويره تقدر مثلا تعلق عليها. playlist اللي هي مثلا انت متى تكون كتهضر وكتعمل واحد التستيفه ديال واحد playlist ديال مثلا الموسيقى ولا شي حاجه، كتقادا وحده كتزيد وحده، كتقادا وحده كتزيد وحده، ولا يمكن تعاد حتى فيديو. وهنايا عندك ال text، هنا كتكتب اي حاجة بغيتي وكيضاف عندك في الوان بهاد الطريقة هادي. من موراها هاد الكتابة ديالي كتبقى تمشي كخط. ومن هنا البلاصة ديال ال titles، يمكن تختار ال text style، كيفاش بغيتي يبان هاد ال texte هذا. وكنت كيف السهم كيجي بهاد الطريقة هادي. كنت كيف دابا هنايا غير كنقورو داكشي اللي غنحطو في ال live، باقي حتى حاجة ما غتبان في ال live. وهنا يمكن لك تضيف widget. هنا مثلا تقدر تختار اي حاجة بغيتي، من مثلا هنا شي QR code ولا شي لعيبه. هنايا غنختارو مثلا الشات، نعدلو الشات كيف في ال live، اللي هي نعدلو هاد الاولانيه، وكتختار كيفاش بغيتي يكون هاد الشات هاد مثلا شي site. ويمكن لك تتحكم هنايا بنوع الكتابة، واش تكبروا ولا تصغروا، coloriser. فهمت؟ هنا كيعطيوك الخيارات واجدين. ملي كتكيفسي عاوتاني كتقور هنا. وملي كتبغي مثلا تضيفها في ال live ديالك، هنايا كتجي كترجع وكتكي مثلا في هاد ال texte هذا، كتجي وكتهبطو. ولا كنتي غتعدل ال stream بالطول، الا كنتي غتعدلو بالعرض، كتقلب التليفون وكيتقلب معاه. كترجع عاوتاني كتختار الشات عاوتاني، الشات هنايا عاوتاني كتكبرو وكتصغرو على حسب كيف بغيتي وصافي. ودابا كتكيفي في ready. وهنايا كيقول لك اختار شنو ال plateforme غتستريمي فيها. دابا انا حيت ما باقي ما ضفت حتى plateforme، عليها كيطلبوا مني هاد اللعيبة هاد. تقدر تختار اي plateforme بغيتي، كيك ولا يوتيوب. اختار مثلا يوتيوب. يوتيوب Connect ديالها ساهل، كتكليكي في connect YouTube بهاد الطريقة هادي، كتسمى continue، وكيطلع لك ال channel ديالك. كتكيب continue، كتعطيه الصلاحيات كاملين، كتكيب continue. هنايا ال channel اضافت. هنايا ملي كتضيف ال channel، كيطلع لك هنايا لو بغيتي مثلا الجودة و frame rate. من موراها كتكيب go live. الا شتي go live، صافي غيتكات live، يعني ال live غيتكلا. الا بغيتي تعمل stream multi، يعني تعمل بزاف ديال stream مثلا في كيك ولا في يوتيوب، هنايا كتكيف my channel. هنايا كيقول لك باللي يوتيوب هي اللي مضافه. الا بغيتي دير شي حاجة اخرى، كتكيف زائد اللي هنايا وكتختار مثلا كيك، كتمشي للقناة ديالك في كيك وكتجيب stream key من تما وكتجي كتحطها هنايا كتكيف save. بالنسبة لل stream key، الا بغيتي تجيبو، ما يمكنلكش تمشي l'application تجيبو، خصك كتدخل جوجل وكتكتب كيك من جوجل. كنتكيو هنايا فاش كنحولو. كنحاولوا التليفون ديالنا لسطح المكتب باش كي كيتقرا على انه في PC، حيت التليفون ما كيعطيكش. كما كتشوفوا، ديك الساعة كتكيف التصويره ديالنا من الفوق، وديك الساعة كنجيو من ال settings من هنا، ومن موراها كطلع لنا هاد stream URL and key. هاد من هنا كتمشي ل stream key وكتعمل له copy، كتكيف هاد العينين هادي. هنا كيطلع لك هاد الكود ديال هاد ال app، كتكون déjà فعلتي التحقق بخطوتين، كتسكريني في الكود عن طريق التطبيق ديال جوجل ولا اي تطبيق ديال التحقق بخطوتين. من موراها كيعطيك واحد الكود ديال 6 الارقام، كتمشي تاني l'application ديال اللي عديتي به التحقق بخطوتين، كتكوبيه وكترجع هكاك كتعمل له paste. ها هو stream key وال URL بان، كتعمل copy وكترجع l'application ديال streaming. من موراها كتعمل paste من هنايا وكتكي save. هذا stream URL كيكون déjà مضاف، يعني كيكون واحد، وهنايا كتسميه باش تبقى عاقل، كيكون déjà مسمي، كتكيف save. بهاد الطريقة هادي صافي. دابا هنايا ضاف لك جوج ديال القنوات اللي هو اليوتيوب وكيك. هنايا عندك هاد اللعيبة ديال multi stream off، يعني كيقول لك مثلا live ما يصلحش multi stream، يطلق اي live بلاصة وحده اللي هي كيك. ولا بغيتي مثلا تطفي كيك، كتكيف هاد البلاصة هادي وكتفعل اليوتيوب. ولا بغيتي تطلقهم بجوج، كتكيف فيهم بجوج. بهاد الطريقة هادي كتفعل لك هاد اللعيبة ديال multi stream. نديرو مثلا كيك نطلقو فيه live. من موراها ملي كتسالي كلشي كتكيف go live. كما كتشوف، كيبدا العد من هنايا وصافي. دابا ال live مطلوق، عبارة عن كاميرا، يعني داكشي اللي كتصورو الكاميرا. انا غير مغطي يدي في الكاميرا عليه، كيبان هادشي كحل. داكشي اللي كيبان في الكاميرا كيتصور، يعني كتصور ك vlog ولا كتشرح شي حاجة. كتفيك مثلا في end باش نجربو stream ديال ال screen. هنايا ملي كتسالي، عرفتي ساليتي stream، كيطلع لك الفيديو اللي سجلتي، واش غتعملو save اولا تبارطاجيه ولا تمسحو كاع. الا كتبت السنة كيمشي. كنرجعو دابا لل screen باش نطلقو live عبارة عن screen، داكشي كيتصور في الشاشة كيتسكرين. كنتكيو ف ready عاوتاني، كنا كنختارو ال channel ديالنا. ملي كنتكيو go live كتجينا هاد اللعيبة هادي، كتقولك واش غتطلق live ولا لا. ملي كتكي في هاد start recording من هنايا، صافي كيعطي l'accès انه يسجل داكشي كيما في الشاشه. ملي كيتسجل كطلع live في l'application. ديك الساعة كتخرج من l'application مره، كيبدا كيسولني، كيقول لي كيفاش نسجل الكي. دابا انا طلقت live في اخر ولكن ما عرفتش شنو كيعمل. دابا هو كيطلق live من هنايا، كيعمل go live، ولكن ما كيعرفش كيفاش يدخل من ال game. ما فراسوش بلي خصو يخرج من l'application مره كيدخل live مثله. ديك الساعة تختار مثلا ال game اللي بغيتي، كتدخل لاي بلاصة بغيتي وكيتطلق live عادي. يعني انت ملي كتسالي مره كتخرج من ال game، ترجع l'application وكتوقف ال live. مثلا هنايا كنكونو سالينا الفيديو. الا عجبكم ما تنساوش خلينا نعطيكم شي like، شي commentaire. نتلاقاو في فيديو جديد. Peace.